في ظروف الحرب تكون السلطة المحلية هي الأكثر قرباً من المواطنين، وهي الأكثر قدرة على الحركة في وسط المواطنين. السلطة المحلية هي تستطيع أولاً أن تسد فراغ الدولة، وتستطيع أن تبعث على الثقة ما بين المواطن والسلطة المحلية، وتستطيع أن توجد نوع من الموائمة في خدمة المجتمع يلتقي عندها كل أطراف المجتمع من سلطة محلية ومجتمع مدني. الآن نعيش في ظل ظروف استثنائية في المجتمع اليمني، وهنا نأتي للمجالس المحلية، وربما هي لا تأتي على تصميم واحد. لدينا على سبيل المثال مجالس محلية في إطار مناطق ومحافظات محررة، لدينا مجالس محلية على سبيل المثال في إطار محافظات تخضع لسلطة الأمر الواقع، لدينا سلطات محلية في ظل مجتمعات تشهد حروب مستمرة. يعني على سبيل المثال الآن المشاكل التي توجد في محافظة مثل عدن على سبيل المثال كعاصمة مؤقتة لليمن تختلف عن المشاكل التي تواجهها محافظة الحديدة التي تعيش الآن حالة حرب، تختلف عن المشاكل التي تعانيها على سبيل المثال محافظة مثل مأرب أو حضرموت التي تتمتع بنوع من الاستقرار النسبي أو ما إلى ذلك. هناك الآن تحديات ظهرت، يعني مشكلة النازحين، مشكلة العجز عن تقديم الخدمات الأساسية، مشكلة عدم القدرة على التحصيل الإيرادات العامة، عدم القدرة على دفع المرتبات على سبيل المثال من خلال العجز على مستوى السلطة المركزية. هذه كلها تنعكس بشكل أو بآخر على أداء السلطة المحلية وتفاقم من حجم التحديات التي تواجهها. المواطن يتطلع إلى خدمة أفضل في هذه المرحلة، لكن السلطات المحلية ما زالت قاصرة عن تقديم هذه الخدمة بسبب عدد من العوامل الإدارية والمجتمعية والأمنية بدرجة رئيسية. انتشار الفساد يعتبر عامل مهم يكبل الإدارة المحلية ويكبل المجتمع، ويدعو إلى انتشار مزيد من الفوضى في كل مناحي الحياة. في الظرف الراهن من الضرورة بمكان أن تقوم الحكومة المركزية بدعم قدرات السلطة المحلية كي تجعلها قادرة على الاستجابة على سبيل المثال لعملية النازحين، لعملية الإغاثة، لعملية الوفاء بأبسط متطلبات الخدمات الأساسية التي يحتاج إليها المواطن. هذا شرط أساسي كي تستطيع السلطة المحلية أن تمارس أعمالها في مختلف المحافظات. في المقابل على السلطة المحلية أن تعمل بإيجابية مع السلطة المركزية فيما له علاقة بالموارد السيادية. غياب السلطة العليا عن إدارة السلطة المحلية في المحافظات والمديريات لا يمكن لنا أن نقف أمامها كعائق رئيسي، فمن الممكن أن يكون للمجتمع الدولي دور كبير في تنمية القدرات البشرية ورفع مستوى الأداء لدى هذه السلطة المحلية. وكل ما نحتاج إليه هو آليات مختلفة تماماً في إدارة المدن اليمنية في مرحلة الحرب. المجالس المحلية في الوقت الراهن تعاني من ضعف حين نتحدث عن دور محوري للسلطة المحلية. لا يعني أن السلطة المحلية تتمتع بالقوة الكاملة التي تمكنها من القيام بالوظائف الأساسية أو بالمهام الأساسية، لكن هي الآن الصيغة التي تتواجد لدينا في الميدان.
لكن الحديث عن السلطة المحلية وفقا للمهام الأساسية ووفقا للبنية التنظيمية الراهنة، أنا أعتقد بكل المقاييس أنها بحاجة إلى إعادة هيكلة وبحاجة إلى إعادة تنظيم علاقاتها بالسلطة المركزية من خلال تطوير وظائفها الأساسية في المستقبل. فكرة السلطة المحلية كانت هي جزء من الإدارة المحلية. أنا أعتقد أنه في المستقبل من الضروري بمكان أن نفكر ليس في قضية الإدارة المحلية ولكن في قضية الحكم المحلي.